بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رحب فيكم الجمعية البحرينية للتخطيط الاستراتيجي وبهذه الندوة وبرعاية كريمة من سعادة النائب أحمد قراطة النائب الثاني رئيس مجلس النواب. رحب فيه ورحب في السادة النواب وفي أعضاء مجلس إدارة الجمعية البحرينية وجميع الأعضاء والحضور الكريم. رحب فيكم في هذه الأمسية لتقييمها أو الندوة لتقييمها الجمعية البحرينية للتخطيط الاستراتيجي بعنوان قمة البحرين تطلعات وطموح. مساكم الله بالخير والله يحييكم. احنا سعيدين اليوم بلقاء الوجوه الطيبة. ونشكر سعادة النائب الثاني رئيس مجلس النواب الأخ أحمد قراطة على هذا الاحتضان الكريم. نشكر جمعية التخطيط الاستراتيجي على هذا المبادرة الكريمة، ونشكركم على الوقت اللي منحتونا إياه والمسافة اللي تعميتوها. اليوم احنا عندنا ندوة خفيفة مو بتاخذ أكثر من 40 دقيقة إن شاء الله 45 دقيقة. ضيفنا طبعا دولة الكويت الشقيقة الدكتور ظافر العجمي. دكتور ظافر طبعا من الناس المعروفين اللي دائما لهم حضور في المنصات الإعلامية الدولية، ودائما ما شاء الله عليه تصريحاته وتحليلاته محل تقدير للجميع. كذلك الدكتور الفاضل عبد الله العباسي له حضور كذلك طيب في دراسات وله دراسات وابحاث مستمره احنا في الصحافه نتابعها من بين حين واخر. طبعا ندوه اليوم مثل ما انتم عرفتم هي تاتي على هامش القمه، قمه البحرين، اللي كل متحدث 20 دقيقه يتفاضل بها مشكورا ويدني ما لديه، وبعدين طبعا منكم بننتقل لكم ونشوف مداخلاتكم الثريه وتساؤلاتكم، وان شاء الله الضيوف ما بيقصرون في الاجابه على اسئلتكم. دكتور ظافر تفضل. السلام عليكم. مساكم الله بالخير. شكرا على الدعوه، وابارك لكم العرس اللي جمعتوا فيه الدول العربيه اليوم لمناقشه اهم القضايا اللي يمر فيها وطننا العربي. الحضور الكرام، للمره الاولى انا مضطر اقرا على اساس الوقت ما ياخذني بدون ما ادري. للمره الاولى في تاريخ انعقاد القمم العربيه العاديه والطارئه تعقد القمه في البحرين، وكأن المنامه على قدر ان تنتظر حتى تعقد فيها قمه بمثل هذه الاهميه، وهذه الاهميه كحدث سياسي بارز له دلالاته. مخرجات القمه أو قمة البحرين برئاسة سيدي جلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة حفظه الله يجب أن تتضمن إعادة تعريف العمل العربي المشترك. في تقديري 3 كلمات: العمل العربي المشترك هي أكثر المفردات ترديدا وتكرارا أفقدها التداول حمولتها المعنوية. نسمعها كثيرا وتتردد حتى صارت لا تعني شيء للكثير، لكنها بقيت شعارات لا يخلو منها كل خطاب سياسي أو اقتصادي أو تنموي يعيدنا لغابر أيام القومية العربية، أيام ميشيل عفلق، قسطنطين زريق، وتعويم العروبة فوق الإسلام بتلك الشعارات التي لا يخلو منها كل خطاب سياسي، دون أن يتعرض المفهوم نفسه اللي هو مفهوم العمل العربي المشترك لعملية ترقية أو أبجريد لتصبح في هذه المرحلة الحاسمة من حياة أمتنا ضرورة مصيرية لا شعار قومي فحسب. وحين نقول أن قمة البحرين تكتسب أهميتها من الظروف العربية المحيطة بها، يحق لطالب صغير في العلاقات الدولية أن يقف ويقول هذا الكلام قلناه عن كل قمة عربية. كل قمة عربية يقولون أنها أهم قمة، وهي القمة الأهم منذ قمة اللاءات الثلاث في الخرطوم بعد نكبة 67. والإجابة نعم، كل قمة يشار إليها أنها أهم قمة، باستثناء تحديات اقتصادية وسياسية جديدة تمر أو نمر بها وتعطي هذه القمة أهميتها. لكن الأهم أن هناك فرص لم تتهيأ في القمم السابقة كما تتهيأ حاليا في قمة البحرين أو قمة المنامة. سوف أحاول في كلمتي استعراض الملفات الاقتصادية والسياسية تحديدا أكثر من غيرها من ملفات القمة الكثيرة اللي لا تخفى عليكم.
في قضية العرب المركزية مضى على الجيش الإسرائيلي أكثر من نصف عام وهو يحاول أن ينجز ما تباهى بإنجازه في العادة في حروبه الخاطفة اللي ما تتعدى العادة 6 أيام. وسأترك لكم الإجابة على سؤال بسيط، وهو إذا كانت تبعات حروبه الماضية في 6 أيام تبقى نصف قرن، سواء تبعاتها على إسرائيل أو تبعاتها على العرب تبقى نصف قرن، فكم ستكون تبعات حرب 6 أشهر فقط؟ 6 أشهر وليس 6 أيام، خصوصا على المجتمع والاقتصاد الإسرائيلي وعلى ما ستقوم به إسرائيل من تطرف أو إجراءات حتى لا يتكرر إخفاقها في كسب حربها الخاطفة اللي اعتادت على إنجازها في كل مرة في صراعاتها معنا. الحضور الكرام، تختلف قمة البحرين أيضا عن غيرها أن تهيأ للعرب في قضية غزة ما لم يتهيأ من قبل، وهو تعاطف الشارع الغربي. تعاطف الشارع الغربي والجامعات الأمريكية، فقد تحولت قطرة دم لطفل فلسطيني إلى فيضانات في شوارع أوروبا والغرب، وهذا لم يحدث من قبل. في لندن وباريس وبرلين وواشنطن وهم الداعم الرئيسي لتل أبيب، ولا يصح أن تجتمع القمة دون أخذ هذا في اعتبارها دون أن تأخذ ذلك التأييد وصحوة الضمير ورفض الجيل الجديد، رفض الجيل الجديد في الغرب للانقياد للسياسات الظالمة ضد الفلسطينيين. أنا أمانة كنت أشعر أن هناك شيء سيتغير منذ المظاهرة الأولى اللي حدثت في لندن. كان هناك شاب أو شابة لا أتذكر يحمل لوحة مكتوب عليها بالإنجليزي not this generation، وكأنه يقول لن يقبل هذا الجيل ما قبله الآباء السابقون. فهناك تغيرات وهناك فرص لم تحدث لأي قمة كما هي متوفرة أو متهيئة لقمة المنامة. إخواني وأخواتي، تأتي القمة العربية العادية 33 ونحن نأمل برؤية انفراجة في العلاقات المغربية والجزائرية واستقرار ليبيا واليمن والسودان والصومال، فالأمن والتنمية متلازمان. في هذا الشق، هذا في الشق السياسي. أما في الشق الاقتصادي فهناك نقاط أهم. لا يخفى عليكم وكما شاهدنا حتى الآن لم تكن البحرين قاصرة في يوم من الأيام على استضافة القمم، فثقتنا الكبيرة في قدرة البحرين مطلقة على استضافة ناجحة للقمة في كافة النواحي، وكما شاهدنا النواحي التنظيمية واللوجستية والموضوعية، بما يضمن للقمة الخروج بالشكل المشرف. ويبقى المحتوى على القادة. ففي المجال الاقتصادي لا زالت شدة النزاعات والحروب الراهنة تؤثر بشكل كبير على الاقتصاد، وأصبحت تهدد حاضر ومستقبل الشعوب العربية. أخواتي وأخواني، الأمر يحتم اتخاذ قرارات حاسمة، فتأثير عدم الاستقرار يتجاوز اللحظة الراهنة فقط وله تبعات بعيدة المدى. يتجاوز أن نرى سيدة في غزة تجمع الحطب وتوقد النار تحت قدر لتغذي أطفالها تحت ركام عمارة هدمت أمس. يتجاوز فرار أهل الأقاليم في السودان ليفترشوا بقايا الكراتين ويستظلوا بشجر تحت الرصيف في الخرطوم فرارا من الأقاليم التي طالتها الحرب. فآثار الحرب قصيرة المدى تعني توقف العديد من الشركات عن العمل، ويفقد الناس وظائفهم، وارتفاع أسعار السلع والخدمات بسبب زيادة تكاليف الإنتاج وانخفاض قيمة العملة وتعطيل سلاسل التوريد، مما يؤدي إلى نقص السلع والخدمات الرئيسية. وتؤدي الحرب إلى هروب رأس المال من البلاد، مما يؤدي إلى تفاقم المشاكل الاقتصادية أكثر. أما آثار عدم الاستقرار طويلة المدى فتعني تدمير البنية التحتية كالطرق والمباني والمصانع وزيادة الدين العام، وتؤدي الحرب إلى تفاقم الفقر وعدم المساواة وتدني مستوى التعليم والصحة وتزايد معدلات الجريمة. إخواني وأخواتي، بيان المنامة إذا صدر يجب أن لا يتجاوز ما يعانيه أهلنا من أزمات اقتصادية في غزة والضفة والسودان والصومال والعراق وسوريا وليبيا واليمن، فقد تسببت الحرب في انكماشات كبيرة في الاقتصاد، ولم يعد أمام القادر من الشباب إلا الانخراط في 3 أنشطة: أما المخدرات أو القفز في البحر الأبيض المتوسط فرارا من العيشة اللي هو فيها، أو الانضمام للجماعات الإرهابية والمسلحة. هذه الخيارات التي سيوصلنا إليها الانتكاسات الاقتصادية المتتالية.
الحضور الكريم، البحرين قادرة على قيادة العمل العربي المشترك انطلاقا من عروبتها المتجذرة والتزامها تجاه قضايا الأمة المصيرية والعادلة. وواقع العالم العربي في بيان المنامة يحتاج إلى قرارات ملزمة تختلف عن التعاطي مع مخرجات القمة في كل قمة سبقت. هذا ما لدي، والسلام عليكم ورحمة الله. مساكم الله بالخير جميعا. وأنا طبعا اسمحوا لي يعني باخذ النقاش إلى منحى آخر، بحكم أن أنا لست سياسيا ولا أحب العمل في السياسة، فأنا بعيد عن السياسة، ولكن أتفق مع ما قيل في بعض الأمور وأختلف في ما قيل في بعض الأمور. وأتمنى أن احنا جميعا كعرب أو كشعوب نعيش في هذا الكون أن نفكر بطريقة أكثر استراتيجية من ناحية أن ننير شمعة بدل أن نلعن الظلام. نحن نلعن في الولايات المتحدة الأمريكية وكذا، وهذا قد يعني حق لتبرير إنسان يبرر تعبر عن رأيه ويعمل راجع له، لكن لابد أن نعمل، لأن من غير عمل أو من غير برامج عملية واستراتيجية ورؤى وطنية لن نستطيع أن نكون شيء في خارطة العالم الدولي وليس فقط العربي. فأنا موضوعي سيتكلم عن ما يسمى بالحياد الصفري الكربوني. لماذا احنا نتكلم عنه؟ ولماذا هذا يكون تحول كبير عند الدول العربية بشكل أساسي؟ وكيف تستطيع دولنا الخليجية بشكل خاص أن تقود عملية التحول لأجل أن نكون كيان قوي متماسك، وأيضا لأجل أن نبني تنمية مستدامة حقيقية في عالمنا العربي والإسلامي. طبعا اسمحوا لي بدش في أشياء بسيطة في البداية هي كمقدمات، حتى وهذه المقدمات ستسهل علينا النقاش، لأن يعني كثير من للأسف أيضا المواضيع المناخية يعني سيست وأصبحت يعني تربط بالمؤامرات الدولية، فإحنا نحتاج أيضا يعني مقدمات بسيطة حتى نفهم إحنا شنو القضية اللي نتكلم عنها. بعد ذلك بندخل في القضايا الاستراتيجية. طبعا الحديث دائما عن الكلايمت تشينج، إن في تغيرات مناخية، ولما تروحون حق بعض الدول يقول لك والله هذه بسبب أيضا الدول الكبرى هي أنتجت وهي وسوت وكذا، ونلوم بعضنا. لكن إيش قاعد يصير بالضبط؟ التغير المناخي هو يعني أشعة الشمس تجي إلى الأرض، بعد ذلك الإحساس الشيء الطبيعي أن يصير لها انعكاس خارج الأرض. اللي يصير بسبب وجود الجرين جاز هاوسز اللي هم CO2 وغيرها، ان هذه الاشعه تنحبس في الداخل فتؤدي الى ارتفاع درجه حراره الشمس. هذا الكلام اللي نقوله هل هو خيال واقع؟ هو واقع علمي. تدشون على موقع ناسا تشوفون السولار اكتيفيتي لاشعه الشمس من 1950 ل 2020. اشعه الشمس واحده اللي قاعد يتغير عندي هو نسبه CO2 ونسبة حرارة الأرض قاعد ترتفع. هذه لا مؤامرة دولية ولا مخطط، هذا واقع. هذا يعني الناس يقول لك يعني هذا ليس correlation، هذا causation، يعني في سببية لموضوع ارتفاع درجة الحرارة. طبعا 2021 كانت أشد حرارة على الأرض، 22 أكثر، 23 أكثر، العالم قاعد يزيد. الطلب هذا طبعا بسبب شنو احنا يعني شنو قاعد يسبب لنا الكلايمت تشينج؟ ارتفاع درجة الحرارة، تغير في احنا قاعد نشوف امطار في اوقات ما في امطار، قاعد نشوف درجة يعني تغيرات كبيرة في ارتفاع معدلات المياه. احنا نشوف ان ايضا الحموضة ترتفع. منظمة الصحة العالمية تصنف التغير البيئي كأكبر تهديد على البشرية. هذا يعني منظمة الصحة العالمية تقول أكبر تهديد على البشرية مو بكورونا ولا الحروب، أكبر تهديد على البشرية هو التغير المناخي. متوقع في 2030 ل 2050 في هذا الحدود إذا ما تم تعديل أو وجدت أنظمة حقيقية إن 5 مليون إنسان يموتون بس بسبب التغير المناخي. أيضا بيسبب مجاعات في كثير من الأماكن. احنا نتكلم عن واقع ونتكلم عن أرقام ونتكلم عن جانب علمي. لذلك العالم
تواطأ على فكرة أن إحنا لابد أن نصل إلى ما يسمى بالحياد الصفري الكربوني. الحياد الصفري الكربوني في عليه كلام كثير وكلام غير علمي. طبعا الكلام الغير علمي يقول لك إحنا لازم ويكات الفوسل فيول، إحنا نبتعد عن الأويل والغاز. هذا كلام غير علمي. الكلام العلمي يقال أن أنا عندي إنتاج من الإميشنز يوازيه ميجرمنت عشان أنا أمتص هذه الإميشنز، فالمحصلة النهائية تطلع عندي صفر. لأن لا يعقل أن احنا بنعيش في الكرة الأرضية من غير ما تكون في انبعاثات، لابد أن تكون هناك انبعاثات. إذن الحياد الصفري الكربوني هو ليس أن نرمي الأويل والغاز، لا هو أن احنا نوجد حلول أن نرفع كفاءة استخدامنا لكل التغيرات، وأيضا بالإضافة إلى ذلك أن احنا نستعمل الطاقات المتجددة لأجل أن نقلل الاعتماد على هذه الطاقة. شنو القطاعات اللي هي قاعد يعني شو القطاعات اللي أكثر تسبب لنا تلوث في العالم؟ طبعا أكبر قطاع هو الانرجي، اللي هو نتكلم عن إنتاج الكهرباء، نتكلم عن الأويل اند غاز، نتكلم عن داون ستريم. هو أكثر قطاع، وهو أكثر قطاع لابد إحنا نستهدفه في قضية التحولات الطاقة. بعد ذلك يأتي القطاع الصناعي، النقل، القطاع الزراعي، فهي كلها قطاعات تساهم في قضية تحديات. وإحنا يعني من 1937 إلى الآن نسبة الاستهلاك، من 1937 نسبة استهلاك الفوسل فيول في الانرجي ما نزلت عن 80% من الاستهلاك العالمي للعالم. كل هذا الانفستمنت اللي نشوفه الحين في النيوكليير في الرينيوبل ما يدخل ك additive to the energy mix، مو substitutive. you cannot change من 1937. فإذا التحول يحتاج إلى فكر مختلف، وهذا الفكر لابد أن ينبع من مفهوم الاستدامة. لما نتكلم عن الاستدامة نتكلم عن توازن بين ثلاث محاور. المحور الأول هو المحور الاقتصادي، المحور الثاني هو المحور البيئي، الأمر الثالث هو المحور الاجتماعي. هذا خلق هذا التناغم بين الجهات المختلفة ليست عمل الحكومة أو السلطة التشريعية أو القطاع الخاص، هو عمل للجميع يتشارك فيه الجميع، يتشارك فيه المواطن كمواطن كمسؤولية، ويتشارك فيه القطاع الخاص والقطاع التشريعي لأجل وضع حلول متوائمة مع السياق اللي احنا نعيش فيه. يعني ما يصلح في البحرين ما يصلح في السعودية، ما يصلح في أمريكا لا يصلح في البحرين، ما يصلح في الولايات في المملكة المتحدة ما يصلح في البحرين. أنا وضعت لكم هنا بتشوفون هذه تصنيف مؤخرا البحرين طلعت منه، تسمى Small State Developing Country، الدول الصغيرة النامية. المؤشر اللي على فوق يبين الدول اللي عندها نماء اقتصادي، احنا مقارنة بهذه الدول اللي تدخل في الكاتيجوريز مالنا. يقصدون بالنماء الاقتصادي ان مستوى الفرد عايش بأرفاهية أكثر. البحرين من أعلى الدول في هذا السياق من الدول. طبعا البحرين مؤخرا طلعتها الأمم المتحدة في 2022. في ناحية التقدم والسستينابيلتي وناحية وجود مؤشرات يعني لها علاقة بالاستدامة، احنا بعد سنغافورة اني مقارنة بالدول الثانية، مو بدول العالم، الدول اللي تشبه سياقاتنا. وانا دائما اقول ان احنا لو احنا بننظر الى مقارنة الى دولنا، ننظر الى الدول التي متشابهة لنا في السياقات وايضا في الحجم والتحديات. الحديث عن يعني الانبعاثات حديث ايضا له تبعات للاسف سياسيه. فلو بنشوف احنا الاميشنز في الخليج خلال الحرب العراقيه الخليجيه نسبه الاميشنز ارتفعت. لو بنشوف هناك في الحرب ايضا الحرب الخليج الثانيه 1990 بعد الاميشنز ارتفع. طبعا شيء طبيعي، يعني خلينا نقول بصريح العبارة ما حد بيطالع الانبعاثات الضارة في وقت حرب وناس تموت وغيره، لكن احنا نتكلم عن منظور استراتيجي. احنا لابد ننظر ان هذه الصراعات ليست فقط تؤخرنا عن التنمية اللي احنا لابد ان نعمل فيها، بل هي ايضا تساهم في زيادة التلوث اللي قلنا ضرره الكبير على المجتمع. الامر الثاني القضايا البيئية توحدنا
وأنا أتمنى هذه القمة أن بالإضافة إلى القضايا الطارئة يعني وهي قضايا ما تعلق يعني بالقضية الفلسطينية تكون من الأولويات، لكن احنا أيضا لابد أن نضع ملفات التنمية المستدامة على الرف ونظهرها بشكل ان احنا ننظر الى المستقبل لاجيالنا القادمه، مو بالجيل الحالي بل الاجيال القادمه تريد مستقبل يكون اكثر يعني استدامه ويوجد فيه كثير من العمل الجاد. دول الخليج طبعا عندها تنوع كبير في قضيه الطاقه المتجدده. كل دوله حطت لها، السعوديه 50%، عمان 35%، والان احنا كنا العام قبل فتره معاهم وهم بيرفعون نسبه الطاقه المتجدده ل 70%. كل دول الخليج قاعد تفكر، احنا عندنا اويل اند جاز، احنا عندنا اكثر حقول الاويل، يعني من اكثر الدول انتاجا للاويل والغاز، لكن قاعد ننظر الى المستقبل، ننظر ان احنا عندنا احتياطات ماليه نستطيع ان نتحول بشكل كبير. اكثر دوله تستثمر في هذا هي الامارات العربيه المتحده، تقود عمليه التحول. بعد ذلك تأتي بسرعة كبيرة في الاستثمارات المملكة العربية السعودية وأيضا سلطنة عمان. إلا أن احنا لابد أن ننظر إلى المستقبل، والنظر إلى المستقبل هو في تبني التكنولوجيات الحديثة وليس استيرادها. لابد نضع في مقدمة يعني أولوياتنا أن نضع أن احنا بحاجة لأي تنمية بشرية، أي اقتصاد لا يستطيع أن ننمو من غير وجود مصادر للطاقة متنوعة. الأمر الثالث أيضا فكرة يعني الحديث عنها أيضا كثير هو الاقتصاد الدائري. اليوم احنا يعني بصريح العبارة إذا استمر معدلات الإنتاج البشرية بنفس المعدلات الحالية في 2050 نحتاج 10 أضعاف المواد الموجودة عندنا. يعني إذا احنا ما قدرنا ان احنا نوجد اقتصاد دائري بمعنى ان احنا نبتدي نفكر شو الاشياء اللي ممكن نستغني عنها والاشياء اللي ممكن ندخلها في عمليه الريسايكل، وشلون نستطيع ان نوجد بزنس موديل يدعم هذه يعني القضايا. لن نستطيع تحقيق الحياد الصفري الكربوني من غير وجود استراتيجيات وتشريعات ووجود قطاع اقتصادي وخاص وتشريعي متكامل ومتناسق لأجل الوضع. أنا أشوف هذه من التحديات الاستراتيجية لدول الخليج والوطن العربي لابد أن يضع فيها في الحسبان. الاتحاد الأوروبي وضع أهداف واضحة، وضع هذه الأهداف الواضحة وأوجد لها طرق عملية لأجل تحقيق هذه الأهداف. نفخر احنا في الخليج يعني وبالأخص في المملكة العربية السعودية في خلال الجي 20 تم طرح ما يسمى بالاقتصاد الكربون الدائري. لأول مرة يتم الحديث عن الفوسيل فيول اويل اند غاز بطريقة بوزيتيف، وهذه طبعا الفكرة طلعت في جي 20 مع مجموعة من الباحثين وكانت مبنية على مقال شهير كتب في مجلة علمية مشهورة نيتشر. العنوان المقال كاربون is not our enemy، الكربون ليس عدوا لنا يعني. وكيف نستطيع بصناعاتنا اللي احنا نتكلم فيها، صناعات الاويل والغاز. البحرين اول دولة في الخليج كان عندها انتاج بترول 1932، عندنا كفاءات، عندنا لابد احنا نستطيع استخدام هذه الكفاءات عن طريق ما يسمى بالاقتصاد الكربون الدائري. هذا الاقتصاد يحتاج الى 4 امور، هو ريديوس وهو التقليل، ريموف نشيل بعض الامور عن طريق ما يسمى بالكربون كابتشر، دايركت كابتشر. يعني واحده من الاشياء اللي شفتها في عمان وكانت جدا استراتيجيه ان عندهم ناتشرال سينكس عن طريق احجار طبيعيه تمتص الكربون بشكل طبيعي، وغيره من وغيره. بس لكن الهدف من طرحه في المملكه العربيه السعوديه ودخول ايضا كثير من الدول العربيه فيه هو ان احنا نستطيع ان نضع استراتيجيه ليست فقط للدول المنتجه بل ايضا للدول المستهلكه، ان نتكامل مع بعض في قضايا التنميه. كثير من النقد يوجه الى الدول المنتجه ان انتم دول يعني تسببون يعني التلوث، في حين ان الانتاج والاستهلاك مسؤوليه مشتركه على الجميع. ليس المنتج يتحمل فقط موضوع يعني الاميشنز، بل ايضا المستهلك لابد ان يكون له دور
اساسي في موضوع التعامل مع مصادر الطاقه. واخيرا احب ان احنا لابد ان تكون هذه القمه، قمه البحرين، بالاضافه الى القضايا الطارئه اللي احنا لابد ان نتعامل معها في الملفات السياسيه. وانا محظوظ ان الدكتور ظافر كان في البدايه فهو غطى كل القضايا السياسيه المهمه، واعطاني فرصه ان نرجع شوي خطوه ورا، ان نفكر في القضايا على اللونج تيرم، على المستوى البعيد. كيف نستطيع نحن كدول عربيه ان نحقق استدامه بناء على وجود حوكمه صحيحه ووجود على الببليك بوليسي وهو سياسات عامه. كيف نستطيع ان ننمي المشاريع الاستراتيجيه؟ لما نتكلم عن مشاريع استراتيجيه، شنو المشاريع الاستراتيجيه اللي احنا الان في الوطن العربي نفخر فيها؟ انا كخليجي افخر في مؤسسه الرابط الخليجي لان قللت الانقطاعات عندنا. نحتاج الى كثير من المؤسسات مثل مؤسسه الرابط الخليجي الكهربائي اللي وفرت على دول الخليج ملايين، وفرت على البحرين، هذا مثال. نحتاج الى كثير من المشاريع. الربط العربي بين دول العربيه يعني بسبب الظروف السياسيه انتهى الربط العربي. كان في مشروع لوجود ربط عربي كهربائي، انتهى. نحتاج الى ان نفكر في ظل الحديث عن الحياد الصفري الكربوني، الطاقه المتجدده، عن التكامل الاقتصادي. نحتاج الى مشاريع استراتيجيه تخدم شعوب منطقتنا وتخدم ايضا الدول الناميه. القضيه الاخيره وهي قضيه مهمه ولابد ان نشير اليها وان كان قد يكون فيها بعض الحساسيه، احنا لابد ان نفكر كيف نستطيع ان نبني كفاءاتنا. وبصريح العباره نتعلم من الدول الناجحه. نتعلم من الدول الناجحه. الجمهوريه الالمانيه دمرت في الحرب العالميه الاولى والثانيه، واستطاعت ان تنمو نمو سريع اقتصادي. استطاعت ان تنمو باسباب معينه. اليابان تعرضت الى هجوم نووي، قنبلتين نوويتين، ودمر النظام ونسف النظام. الى الان اليابان طلعت ان تخرج كقوه اقتصاديه لها امكانيات، لابد ان ندرس هذه المشاريع الناجحه، لا ان نقلل اليابان والمانيا، بل نتعلم لماذا نجحوا وبعد ذلك ننجح. والاتحاد الاوروبي ايضا، الاتحاد الاوروبي هو مثال حي كيف ان المصالح في قضايا الطاقه استطاعت ان توحد شعوب بينها صراعات تاريخيه. لو تقرون عن الصراع الالماني الفرنسي بتشوفون صراعات داميه. كيف استطاع هذا الاتحاد الاوروبي ان يشكل هذه الكونفدراليه بهذه الطريقه؟ لابد ان نتعلم ونبني كفاءات ونعكسها على واقعنا بطريقه تعبر عن اهدافنا الاستراتيجيه. انت تتكلم الاتحاد الاوروبي عندهم دول اديان مختلفه، اعراق مختلفه، ايضا لغات مختلفه، مع ذلك استطاعوا ان يخلقون كيان اقتصادي قوي يفرض كثير من الامور، وله بعض الايجابيات وله بعض السلبيات. لابد ان نبني كفاءاتنا ونبني خططنا بشكل اكثر نضوجا ونتعلم من التجارب الناجحه. وشاكر لكم، اتمنى نسمع اسئلتكم ونقاشكم البناء. شاكر لكم. الرحمن الرحيم. مشكورين شكر موصول إلى المتحدثين. طبعا أنا جهزت سؤالين لكن بسأل سؤال واحد. كما تعلمون نحن في مملكة البحرين نعمل كسلطتين تشريعية وتنفيذية بشكل متوازن، بحيث يكمل كل الطرف الآخر سعي لتحقيق التنمية المنشودة على كافة المستويات. وبالتالي كيف يمكننا نحن كسلطة تشريعية اليوم أن نعزز المساعي الحكومية المبذولة للنهوض بمكانة مملكة البحرين على الصعيد الدبلوماسي، وخصوصا في ظل ما نطلع إليه من نتائج وقرارات ستصدر عن القمة العربية؟ وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. هي جهود يكمل بعض. السلطة التشريعية هي الرقابة والتشريع، فهي مكمل للجزء الحكومي بدون شك. أنا أتأمل في قمة البحرين هي اقتناء
تناصل الفرص المفتوحة لنا حاليا. أضاف الدكتور القاسمي العباسي أضاف بعد جديد للملفات اللي لازم تناقش، وأعتقد أن هناك فرصة أن تناقش الكثير من الأمور غير الفايلات أو الملفات اللي اعتدنا أن نناقشها، وتكون بداية جديدة لمناقشة أمور جديدة في قمة البحرين. لكن أعيد أن فاجأتني بالسؤال أن أكون أنا المجيب عليه، لأن السياسة الداخلية للدول أنا العادة في العلاقات الدولية، فقضايا العلاقات الحكومية والتشريع هي مكملة للبعض في وجهة نظري، وهذه هي الديمقراطية، ولا يخفى عليكم ما يجري في الكويت حيال ذلك. بعض المرات تكون الحياة البرلمانية عثرة في طريق التنمية، بعض المرات تكون دافع وسند لها، فتختلف من دولة إلى دولة. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا نشكر جميع البحرينيين للتخطيط الاستراتيجي على هذه الندوة يعني القيمة، واحنا في مملكة البحرين نرحب بالجميع. وطبعا مثل ما تعرفون هذه الأيام البحرين تعيش عرس عربي يعني كبير. طبعا جلالة الملك دائما طموح في العمل العربي المشترك، وكان دائما في هذه الظروف المواتية، الظروف الصعبة اللي تمر بها الدول العربية من خلافات، من مشاكل في جميع الدول مثل ما طرحت في السودان، أو سواء كانت في اليمن أو في ليبيا أو في سوريا. كل الدول هذه العربية تعاني من بعض الأزمات، ولا شك أن تأتي القضية الأولى هي القضية المركزية، القضية الفلسطينية وما يجري في فلسطين، ومن طرح لوقف إطلاق النار، وبالنسبة حق إعمار ما دمرته الحرب في غزة وفي فلسطين ككل. طبعا السؤال هنا اللي يطرح نفسه مثل ما ذكر سعادة المقدم الندوة، أن البيت العربي يجب أن يكون هناك في إصلاح للبيت العربي اللي هي الجامعة العربية، وهناك عمل دؤوب وراح يبتدي إن شاء الله من مملكة البحرين أنه يكون إصلاح للبيت العربي علشان لم الشمل. هذه أول شيء، ولأول مرة في القرارات التي تطلع في القمة العربية ما تتخمض عنها من قرارات راح يكون فيها لها متابعة، وهذه لأول مرة يكون في هناك متابعة للقرارات والتوصيات اللي راح تطلع لأصحاب السعادة والملوك والأمراء والسلاطنة بالنسبة حق جميع القرارات اللي راح تطلع من قمة المنامة. إعلان المنامة راح يكون غير يعني عن القمم الأخرى، نظرا للظروف اللي تمر فيها الأمة العربية ككل من مشاكل، من أزمات. ما كانت الأرضية يعني جيدة بالنسبة لاستقبال البحرين للقمة العربية في هذا الوقت، في تحديات كبيرة أن البحرين في ذي الوقت بالذات أن هي تستضيف هذه القمة في هذه الظروف الاستثنائية اللي تمر فيها الأمة العربية، ويعتبر تحدي لمملكة البحرين لاستضافة هذه القمة ما يمر الوطن العربي من أزمات فيه. بالنسبة حق أن احنا نتكلم عن دول بالنسبة حق الاقتصاد أو عن السوق الخليجية المشتركة والسوق العربية المشتركة، هاي تحتاج لعمل دؤوب، وإن شاء الله راح تطلع قرارات طبعا سياسية واقتصادية واجتماعية في هذه القمة، وراح يكون فيها لجنة متابعة لحين إقامة القمة التالية اللي راح تكون على ما أظن في سلطنة عمان. ففي هذه الفترة راح يكون متابعة، راح يكون القرارات لها صدى، وراح يكون هناك نوع من الزيارات المكوكية من بعد هذه القمة يعني، وراح تقوم بها مملكة البحرين بالتعاون مع أشقائها ومع الجامعة العربية في هذا الشأن. يعني احنا حبينا بس نتكلم بشكل سريع عن العمل العربي المشترك، واللي احنا حريصين كل الحرص كلنا احنا موجودين في القاعة هذه انه يكون في طليعة الدول، وراح ان شاء الله نكون في طليعة الدول ان شاء الله بعد الاصلاح ما يعني اكله الدهر او غزا علينا الدهر مثل ما تقول. وان شاء الله في الايام القادمة
بعد القمة راح تشوفون أن هناك في يعني تحركات مكوكية بالنسبة لمملكة البحرين والجامعة العربية لإصلاح البيت العربي ولمتابعة ما تماخذ عنه القرارات اللي تطلع في هذا المؤتمر إن شاء الله. ماذا يمكن للسلطتين في مملكة البحرين السلطة التشريعية بمجلسيها أن يحقق في قضايا يعني العمل العربي المشترك؟ الجانب الدبلوماسي وما يسمى يعني بالانرجي دبلوماسي او environmental دبلوماسي، كيف نستطيع ان نخلق توائم بين الدول العربيه في المصالح المشتركه؟ كثير من النوايا الطيبه لا تحقق عمل يعني مشترك، تحقق محبه واخوه، ولكن اذا استطعنا ان نوجد ارضيه تحقق فيها المصالح المشتركة بالإضافة إلى الأخوة بالإضافة إلى فهذه لابد أن ننظر في هذا البعد. وأنا ضربت مثال على الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي القضايا التي جمعتهم قضايا احتياجهم للطاقة، هاي العنصر المشترك بين كل أوروبا. والاتحاد الأوروبي تشكل ليدرس الإنسان يعني تاريخ الاتحاد الأوروبي، وإحنا يعني الحمد لله في المركز سوينا العديد من الدراسات لدراسة الاتحاد الأوروبي، تاريخه، تشكله اقتصاديا، الطاقة. المحرك الأساسي للاتحاد الأوروبي هو المصلحة المشتركة. فإذا استطاع العمل الدبلوماسي البحريني أو العمل الدبلوماسي العربي أن يحقق المصلحة المشتركة التي يعني نبتعد فيها عن التجاذبات السياسية، وهي حالة مثالية، لكن استطعنا أن نحققها في الخليج. احنا خلال يعني الأزمة الخليجية لم أحد يتكلم عن مؤسسة الربط الخليجي، لم يحدث أي شيء. وفي ذاك الوقت في دول كانت مشاركة في الحصار زودت دول أخرى security electricity to secure، هاي ما صار فيها أي ديسكشن. فعندنا تجارب وإن كانت بسيطة احنا حاولنا نسلط عليها الضوء من قبل. النقطة الثانية وأعطي دكتوري الفاضل، أنا ملاحظتي العامة على كثير من العمل إنه العربي المشترك إنه ردة فعل. أنا أسأل سؤال: متى سنكون أصحاب تفكير استراتيجي وفعل للمستقبل؟ ظروف طبعا هذا يفرض علينا التحديات الجيوسياسية، لكن أنا ضربت أيضا أمثلة. يعني ألمانيا تعرضت إلى نسف مرتين وصعدت مرة ثانية. اليابان تكلم عن كوريا اللي يدرس نهضة كوريا. كثير من الدول استطاعت أن تحقق تنمية حقيقية رغم يعني سنغافورة دولة ليست عندها موارد، لكن استطاعت أن تحقق. دراسة هذه النماذج وتطبيقاتها وانعكاساتها على الواقع المحلي والواقع العربي مهم جدا، وليس أن احنا نسوي كوبي بيست. لا، احنا ندرس هذا عشان نسوي يعني البروبر انتجريشنز حق اور كونتكست. اللي طرحته هو يفتح موضوع أكبر. هل كانت البحرين مخيرة في استضافة القمة؟ بالتأكيد من وجهة نظر متابع للأمن الخليجي ما أعتقد البحرين كانت مخيرة. البحرين جزء من دول مجلس التعاون. دول مجلس التعاون تحولت هي سنتر اوف جرافيتي أو مركز الثقل للعمل العربي المشترك منذ تراجع فعالية القاهرة، دمشق، بغداد. تحول الجهد العربي المشترك إلى الخليج، فأصبح هم علينا أو واجب علينا أن نقوم بذلك. هذا الشعور لم يكن طارئ، لم يأتي فجأة، لم يأتي جراء الربيع العربي، كان متأصل في أدبيات المفكرين الخليجيين. يعني أبو غانم محمد الرميحي تحدث عن الخليج ليس نفطا من الثمانينات، إن في يوم من الأيام معالات الأمور أن يقود الجهد العربي المشترك دول الخليج. عبد الخالق عبد الله لحظة الخليج في التاريخ العربي أيضا هي بريدكت أو استشرف أن هذا هو ما سنصل إليه. فالآن أنا أعتقد أن الدول العربي لم تعد في خانة أو على مدرجات المشاهدين الفاعلين. يقول قائل إنكم خربتوا الجهد العربي المشترك، يقول قائل آخر لا بالعكس، هو من رقب العمل العربي المشترك هو الفعل الخليجي. يعني من أدار الربيع العربي يقال هي دول الخليج، سواء في انطلاقة الربيع العربي أو في الهجوم المعاكس لحفظ استقرار الدول العربية جراء الربيع العربي. فالخليج العربي هو مركز الثقل
هو من يدير الأمور حاليا. فأنا في تقديري أن العمل الخليجي المشترك بالإدارة العربية فتح أبواب وأفق جديدة لهذا العمل، ونتمنى أن تستمر. لذلك أرى أن قمة المنامة أو قمة البحرين ستفتح أبواب لم تكن مفتوحة من قبل. أشرت جنابك إلى قضية فريق المتابعة. أيضا النقطة الأخرى اللي ذكرتها في كلامي وأشدد عليها هي قضية الإلزام. قضية الإلزام القادة، هناك نوع من الإلزام وليس الخيار فقط، أو كمستمعين أو بمن حضر، ونكتفي بمثل هذه القرارات اللي اتخذتها ستايل أو أسلوب الجامعة العربية منذ قيامها. شكرا. نشكر الحضور، نشكر جمعية البحرين للتخطيط الاستراتيجي، نشكر سعادة النائب أحمد قلاطة على هذه الرعاية الكريمة، وسعادة النواب والشورين وجميع الحاضرين. نعتذر لكم أكثر عن عدم الاستمرار في مزيد الوقت نظرا لانتهاء فترة حجز القاعة، وسعدنا بلقائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.